بعت الطلي مال ابو وطن عزيز قلبه، وانا محتاجه فلوس، بس بعد شو اسوي؟ بعته. ويا العمر يخلص والشغل ما يخلص. اخ ظهري ويا. يا اجى ابو وطن، ساعة سوا. انكسر ظهري. هاي ام عنيج اليوم وين ما لا يا الله، جاب وطن وطن بعته انا، شو ورطني؟ ما ويا صوت الطلي. ما اظن حتى طلع عايفته، لا اكل لا شرب. امت عينه، خلنا ناخذ له ماي. ما لك الطلع حبيب قلبي، ام عنيج هاي سول لا مضيته ماي لا اكل. جيتك حبيبي جيتك، لا تنعنع، جيتك جيتك يا روحي. الله لا يوفقك ام عنيج، حتى ماي ما طيته. ما وليش وين الطلع ام عنيج؟ شو تسوي انت هنا؟ ما ما طول ميع يعني بايعته.